أبو إبراهيم من عجمان بارك الله فيه يقول: ظهر رجل مسن، يعني فتن الناس به، نسأل الله العافية. يقول بعض الناس بأنه ملك نازل من السماء، وبعضهم يقول صحابي جليل، وأخذوا يقبلون رأسه ويده ويتبركون به. يقول: ما حكم ذلك؟ أبو إبراهيم بارك الله فيك، أولا أخي الفاضل، يجب على المسلم أن يفهم الإسلام، لأن كثير من المسلمين وللأسف ما فهموا الإسلام. كثير من المسلمين ما فهموا الإسلام. الإسلام هو الاستسلام لله عز وجل بالطاعة والخلوص من الشرك والبراءة من أهل الشرك. هذا هو الاستسلام، هذا هو الإسلام، أنك تستسلم لله عز وجل، وأن تطيع الله سبحانه وتعالى، وأن تطيع نبيه صلى الله عليه وسلم، وأن تجتنب كل ما نهى الله عنه وكل ما نهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك تكاثرت نصوص القرآن والسنة بالأمر بهذا. قل جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ويقول جل وعلا: وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. ويقول جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. ويقول جل وعلا: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخير من أمرهم. النبي عليه الصلاة والسلام بعثه الله عز وجل لإخراج الناس من ضلالات الشرك والبدع والمعاصي إلى نور التوحيد والسنة والطاعة. ولذلك فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأمرنا بطاعته وباتباعه. قل جل وعلا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. يقول جل وعلا: ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم. النبي عليه الصلاة والسلام قال: كل الناس يدخلون الجنة إلا من أبى. قال: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. ولما بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم كان في الناس مجموعة من العقائد الباطنة، مجموعة من الاعتقادات الشركية والبدعية، فأبطلها الله على يد نبيه صلى الله عليه وسلم. من ذلك التبرك بالأشخاص وبالذوات وبالأحجار وبالأشجار، واعتقاد بأنها مصدر البركة مصدر الخير. هذا كان من أعمال أهل الجاهلية. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لما خرج من مكة بأصحابه من مسلمة الفتح، مروا على قوم لديهم سدرة، شجرة من السدر ينوطون بها أسلحتهم للبركة يعني. فقالوا: يا رسول الله اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط، يعني اجعل لنا سدرة مثل هؤلاء نعلق عليها سيوفنا حتى تتبارك السيوف. فعظم النبي عليه الصلاة والسلام هذا القول، قال: الله أكبر الله أكبر، إنها السنن وتضبط السنن، لقد قلتم والذي نفسي بيده كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. النبي عليه الصلاة والسلام بين بأن البركة من الله عز وجل، أنه لا يجوز لأحد أن يتبرك بمخلوق إلا النبي صلى الله عليه وسلم في حياته. فالصحابة رضي الله عنهم تبركوا بذات النبي عليه الصلاة والسلام. وقد سجلت دوابن السنة مجموعة من المواقف تبركوا في ذات النبي عليه الصلاة والسلام. ولم يثبت أبدا عن الصحابة الكرام ولا من جاء بعدهم أنهم تبركوا بأبي بكر ولا عمر ولا عثمان ولا علي ولا بقية الصحابة رضي الله عنهم أبدا، لأنهم يعتقدون بأن البركة من الله عز وجل. لا يجوز أن يعتقد الإنسان بأن ذات من الذوات يمنح البركة، يمنح البركة. هذا كلام باطل، سواء كان من الأحياء أو من الأموات، سواء كان من الأحياء أو من الأموات. وهذا الذي ذكرت يا أبا إبراهيم، أنا رأيت حقيقة المقطع، رجل مسكين عامي وضع شار على رأسه أو شيء وانتشر المقطع وأصبح الناس يعتقدون فيه. فالذي يقول بأنه ملك جاهل، الذي يقول بأنه ملك هذا جاهل، جهل مركب. كيف ملك الآن يذهب ويجلس مع الناس ويأكل ويشرب ويلتقي به الناس؟ ومن قال بأنه صحابي هذا جهل مركب أكثر من الجهل الأول. الصحابة رضي الله عنهم ما يوجد أحد من الصحابة بقي مخلدا أبدا أبدا. لا، الله عز وجل كتب على الخلق أنه لا يخلد أحد، وما جعلنا
يقول جل وعلا وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. من الذي يقول بأن صحابي بقي ويأتي عندنا؟ هذا جهل. وهذا يا أخي الفاضل أبو إبراهيم إن دل على شيء يدل على ما ذكرت في أول الجواب. الناس ما فهموا الإسلام للأسف الشديد. نحن رزقنا الله ومنحنا وهبنا الإسلام من دون عناء، لكن للأسف كثير من الناس ما فهموا الإسلام. كيف الآن أتبرك بشخص مسكين لا يملك ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حياة ولا نشور، وأكبر دليل هذا يمرض ويموت، كيف الآن أذهب أتمسح به؟ كون لبس لباس يعني مثلا معين يدل على أنه لباس للمتقدمين، خلاص قلنا صحابي ولا ملك من السماء. فاتقوا الله يا إخواني واحذروا من هذه البدع واحذروا من هذه المسالك الخطيرة. هذه مسألة غاية في الخطورة. نص العلماء على حرمة التبرك بغير النبي عليه الصلاة والسلام، لا بأمهات المؤمنين ولا بالصحابة الصحابة رضي الله عنهم سواء العشر المبشرين ولا بأحد. ولا يجوز التبرك حتى بالأشجار ولا بالأحجار. في البخاري أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه لما جاء يقبل الحجر الأسود ماذا قال؟ قال والله إني أعلم، يقول للحجر الأسود ويسمع الناس يسمع الناس، يقول والله إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقبلك ما قبلتك. وهو حجر الأسود، حجر الأسود هذا تقبيله سنة، لكن هل يمنح الإنسان البركة؟ ما يمنح البركة. يقول عمر لولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. فواجب على جميع المسلمين أن يتقوا الله وأن يتعلموا أحكام دينهم، يتعلموا العقيدة الصحيحة السليمة بعيدا عن مثل هذه الخرافات. للأسف الشديد الآن يوجد من المسلمين من يتعلق خرق يتعلق بها ويعتقد بأنها بركة. فلذلك يا أخي الفاضل بارك الله فيك، هذا الرجل مسكين يعني، وللأسف الشديد فتن الناس به. فواجب على المسلمين أن يعودوا إلى تعلم أحكام دينهم وأن يتعلموا العقيدة السليمة الصحيحة، وأن يعتقدوا بأن لا يوجد يعني البركة لا تمنح إلا من الله عز وجل، وأنه لا يجوز التبرك لا بشجر ولا بحجر ولا بخرق ولا بستار الكعبة ولا بذوات إلا ذات النبي عليه الصلاة والسلام في حياته. أما وقد مات عليه الصلاة والسلام وما بقي شيء من آثاره، يبقى الناس يلتزمون هذا الأمر ويقفون على قنطرة العبودية لله سبحانه وتعالى. وهذه حقيقة فرصة للناس الآن أن يراجعوا هذه المسائل وأن يتعلموا وأن يسألوا أهل العلم. كون والله الشخص اشتهر، هذا يعني هل هذا دليل على أن والله شهرة هذا الإنسان دليل على أنه نازل من السماء أو أنه صحابي كما يعني ذكرت في السؤال؟ ليس هناك أكثر، يعني الدجال أكثر لما يخرج يتبعه كثير من الناس يتبع الدجال، ومعه جنة ومعه نار. هل هذا دليل على أنهم هؤلاء على الحق أم على الباطل؟ على الباطل. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام علمنا وأرشدنا ونصح لنا صلى الله عليه وآله وسلم، نصح لنا. فالواجب على الناس أن يتقوا الله وأن يتعلموا العقيدة السليمة وأن يراجعوا أهل العلم فيما يشكل عليهم، وأن لا يلتفتوا إلى مثل هذه الخرافات وهذه البدع والهرطقيات. هذه هرطقيات، هذه حقيقة يضحك منها العقلاء. كيف الآن شخص عامي مسكين أتبرك به؟ الصحابة رضي الله عنهم ما نقدر نتبرك بهم لو كنا على حياتهم. أسأل الله تعالى أن يبصرنا جميعا.